السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كما كتشوفوا حي المطار تحت جو غياب الشمس، جو ما شاء الله ديال المساء والضبابة، ما شاء الله ما شاء الله. كما كتشوفوا نشوفوا الاشغال فين وصلت، اللهم بارك. هنا هذا ورش ديال الشركة العامة، هذاك الورش كما كتشوفوا هذاك اللي فيه شي 10 طوابق على ما اظن، ومازال غادي يطلع شي ادارة تا هو ولا شي سكن ولا ما عرفت. وهذا كما كتشوفوا تا هو غيكون شي اوطيل. وهنايا كما كتعرفوا هذه سكي طيور، وهنا غيكون برج والي ستريت، هذا اللي كتبان فيه الصفوريه، هذا هو غيكون اعلى برج هنايا. وهادو هاد اللي غيكون هنا السكن وقيله، هذا غيكون السكن هنايا وهنايا. والطريق راهم كيقادو في الجرده هذيك راه كما كتشوفوا كيهيئوا في هذاك الطرف اللي بقى ديال الجرده. واللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هادشي اللي نقول لك. الجو زوين تبارك الله ما شاء الله. العالمية نشد لكم شوية على الطيار. الخطوط المغربية الملكية المغربية. هنا راه كاين الاشغال الاخرين في الجهة الاخرى، ها هما الكروات عاليين، داكشي مع الضبابه ما غيبانش بوضوح. وما تنساوناش من les j'aime. وتحياتي لكم والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.